تعالى يا اخويا صغير اجيب لك حاجه تذاكر عليها. تعال. حلوه الطبليه دي اجيبها لك. ماشي. تعالى بقى نخش كده نشوف الراجل ده هيقول ايه. بقول لك يا ابو عمو، البتاعه دي بكام الطبليه دي؟ عايزينها الواد اخويا الصغير عشان يطلع باشمهندس قد الدنيا. ايوه يا اخوي، وعايز واحده كمان للواد سيد اخوي. اجيبها لك يا بتاع اخوي. اخويا الصغير اجيب له كل حاجه. طبليه يا ابني، مش اسمها طبليه، ده اسمه مذاكره. وعلى العموم السعر مكتوب عليها. سعرها مكتوب عليها؟ فين ده واد يا عبده سعرها؟ 8 و5 يا اخوي. 8 و5. طب بتصلي على النبي كده يا باشا، احنا واخدين البتاعه دي، وعندك البتاعه اللي هي بتاعت اللانش فوكس دي بتحط فيها الوجه. 8 و5 8 و5 يا عم، وانت بتسأل على الساعه ولا بتسأل على السعر؟ ما عليك.